النادي الافريقي والنادي الصفاقسي من جهه في مباراه القمه، والنجم الساحلي ومستقبل سليمان من جهه الاخرى. كانش نختاروا عنوان الجوله هذه نقولوا اللي النجم الرياضي الساحلي عرف يستغل التعثر نتاع النادي الصفاقسي ويرجع للمرتبه الثانيه، والنادي الافريقي نقطه خير من البلاش. الكونتور يماركي، ومحاولة منصار لوحيشي اللي قاعد يقود في النادي الافريقي باش يخرج الفريق الكبير هذا من وضعية صعيبة، وبالطبيعة تفادي الكارثة لا قدر الله. دونك اليوم باش نحكيو على زوز مباريات هذه. قبل نحكيو على زوز مباريات بالطبيعة كان وصلك الفيديو تعمل جيم، كانك أول مرة تتفرج فيا تعمل ابوني، وبالطبيعة تفعل الجرس باش أول ما نهبط فيديو تجيك نوتيفيكاسيون. دونك كما قلنا الفيديو متاع اليوم فيها زوز مباريات، نبداو بمباراة القمة والكلاسيكو النادي الافريقي والنادي الصفاقسي. كان تحب تمشي تتفرج ديريكتومون على النجم الساحلي والمستقبل سليمان تدخل في الديسكريبسيون، تنزل على الوقت اللي يبدا فيه التحليل نتاع المباراه هذه يهزك ديريكت للتحليل. دونك نبداو بمباراه القمه اللي وفات بالتعادل 0-0. كي تشوف سكور بصراحه سكور فينال 0-0 ما فماش اهداف، تقول يمكن مباراه رتيبه، مباراه ما فيهاش فرص، لكن بصراحه اليوم على غير العادة نقول اللي شفنا مباراة فيها برشا سرعة، برشا ريتم، برشا فوليوم دو جو، كورة مزيانة. الزوز فرق بصراحة معناها كوروا قدموا اللي عليهم. بالطبيعة النادي الصفاقسي اللي يحاول بالطبيعة يكون في المرتبة الثانية، تحب ولا تكره الترجي توا قاعد يبعد كل مره، الفارق قاعد شاسع يولي من بينه وبين الثاني. دونك الترجي ماشي باش يهز البطوله، وبالطبيعه الصفاقسي وبن قردان كيف النجم الساحلي قاعدين يتبعوا من تالي، والنادي الافريقي كما قلنا باش يتفادى الكارثه لا قدر الله. اليوم منصار لوحيشي المدرب هذا اللي نحترمه برشا، مدرب كي تسمعوا يحكي مليان برشا كوره وتشوف ديما الافكار نتاعو على الميدان. المدرب هذا اللي جاء في وضعيه معناها صعيبه، قدامه شوانت كبيره في النادي الافريقي. دونك اليوم شفنا منصار لوحيشي اول حاجه بدا يصلح فيها في النادي الافريقي هي الدفاع، انه ما يقبلش اهداف. نعرفوا النادي الافريقي حتى كان يماركي يقبل اهداف، دونك النقاط قاعده تهرب عليه. ونعرفوا الدفاع ماهوش زوز مدافعين ولا 4 مدافعين، الدفاع هو كتلة فريق كاملة، وتبدأ من أول مهاجم اللي هو بالطبيعة في النادي الافريقي كومباوري، وإلا اللي هو اللي يلعب. شفنا اليوم النادي الافريقي صراحة ديسيبلين تكتيك بلوك كومباكت، ملاعبية قاعدة تنفذ في الأوامر متاع لونترينور متاعها اللي هو منصر لوحيشي. أفكار واضحة صراحة، خاصة كيفاش تسكر في المساحات الكل وتسكر في الثغرات. وشفنا اليوم النادي الافريقي في الشوط الاول كيفاش معنا ما خلاش النادي الصفاقسي يخلق معاه الفرص، وشفناه كي يبدا يدافع النادي الافريقي. الملاعبيه الكل تجري على الكره، الملاعبيه الكل فما لاغريسيفيتي، فما الخشونه. بالطبيعه نحكي على الافريقي ما بعدش نمشي نحكي على النادي الصفاقسي. شفنا كيف يبدا النادي الافريقي يدافع، كيفاش احمد خليل بالديسيبلين تكتيك نتاعو كيفاش يدخل يولي اكسيال ثالث، كيف القصاب، كيف وسام يحيى، ادم الطاوس، الشماخي يعاونوا في فكان الكره. بما انه اليوم النادي الافريقي يلعب سيستم 4-1-4-1، دونك في الدفاع كان محسن اليوم النادي الافريقي، وعرف يخرج من برشا وضعيات صعيبه. اليوم كيف في اللاتاك في وضعيات معينه خاصه في الشوط الاول كومباوري خدم خدمه مزيانه، معناها عرف يستحفظ على الكره في اوقات معينه باش يطلع معاه فريق كامل باش تخلق فرص وتصير لي كومبينيزون. الشماخي كيف شفناه حاول وكان ينجم معناها يمكن يسجل، كيف ادم الطاوس من البارتي اليمين في الشوط الاول وقت اللي عمل لك الفانت وحطها معناها الكره في الجول كانت تختيره. وشفنا اليوم صراحه تألق دحمان. اليوم دحمان هو رجل المباراه، نجم نسميه اليوم العنكبوت، وقاعد المستوى نتاعو ياكد فيه ويتطور معناها ديما من مباراه المباراه. دونك في المجمل بصراحه النادي الافريقي كان معناها باهي المردود نتاعو. شفنا زاده منصر لوحيشي كيفاش جرب كوسي في اللاكس. كوسي نعرفوا يلعب وسط ميدان، اليوم يتسمى نجح بنسبه كبيره باش يكون على قد المستوى. دونك نحكيو بالطبيعه على النادي الصفاقسي. في الشوط الاول شفنا كيفاش النادي الصفاقسي يمكن بعد 9-10 دقائق لعب هو يمكن شد الكره اكثر، عنده معناها فريق تكنيك، فريق يلعب الكره لو تقوت الكل قدام بالطبيعه بقياده سوله الحرزي بالسرعه نتاعو ايديو. شوفوا كيفاش معناها اليوم سوله النادي الافريقي
عرف كيفاش يوقفوا اللاعب هذا. ساعات معناها شفنا يتحيلوا شويه اللاعبين تاع النادي الافريقي باش يعملوا كل فوت تكتيك. شفنا عبد الرزاق معناها زوز مرات يمكن يعمل فوت تكتيك قدام اللاعب هذا السريع اللي تنتظر منه الهدف ولا اللمسه السحريه في اي لحظه. وشفنا معناها كيفاش النادي الصفاقسي عرف يتحكم في الكوره. مباراه كبيره زاده من شادي الهمامي رغم اللي تقدم في العمر نتاعو، اللاعب هذا اللي يطلع ويهبط في الريتم وقتها يحب، مع السيطره نتاع النادي الصفاقسي. شفنا ساعات النادي الافريقي وقت اللي يشد كوره يحاول يعمل ترانزيسيون سريعه ويحاول يخطف معناها كان جاء بونتو. مجرى المباراه اللي نوعا ما طيح في الريتم نتاع المباراه هذه هو الورقه الصفراء الثانيه اللي هي تساوي الحمراء الايديو اللي قاعد يخدم في خدمه كبيره برشا في السي اس اس، في الاتاك نتاع السي اس اس، كيفاش معناها يشد معاه لي ديفونسور، كيفاش كيف يطلع معاه جمعيه كامله بالكور اللي يشدهم يعرف يستحفظ بالكره. دونك ورقه حمراء دقيقه 30، هذاك اللي خلى النادي الصفاقسي لمده ساعه واكثر من ساعه باحتساب الوقت الضايع يلعب ناقص جوار. هذاك اللي لز بالطبيعه المدرب نتاعها يعمل التغيير نتاعو ويخرج المنصوري ويدخل شوات ويولي النادي الصفاقسي من 4-3-3 يولي يلعب 4-4-1. اوتوماتيكمون النادي الافريقي في اخر الشوط الاول معناها ولا يعمل في لي ترانزيسيون ولا يعمل في الكونتر رابيد، بما انه النادي الصفاقسي ناقص جوار دونك حب يمكن يلوج على البونتو اللي يخليه يدخل الشوط الثاني باكثر معنويات. دونك يوفى الشوط الاول بطبيعه 0-0. في الشوط الثاني تقلب الحكايه من اللي كان النادي الصفاقسي هو اللي شادد كوره ويصنع في اللعب. شفنا النادي الافريقي هو اللي شادد كوره، وهذا بالطبيعه راجع للنادي الصفاقسي اللي يوخر البلوك نتاعو يلعب ناقص جوار، ومن حقه يحاول لونترينور نتاعو يخلي شويه فريشور فيزيك وما يلعبش معناها البلوك مقدم طيله المباراه، ويحاول يغدر باللي ترانزيسيون والكونتر رابيد اللي شفناهم من النادي الصفاقسي وكانوا اختار على الاخر في ظهر بطبيعه النادي الافريقي. شفنا النادي الافريقي شد كوره، حاول باللي نجم لعب لي باس، لكن بصراحه النادي الافريقي القدام لانيماسيون اوفونسيف ناقص فيها برشا، وهذا راجع لعده عوامل نعرفوهم، بما انه النادي الافريقي في فتره شك. دونك منتصر لوحيشي قدام كما قلنا شوانت كبار، دونك جاء اول حاجه صلح الديفونس، صلح نوعا ما الميليو. دونك لاتاك نتصور بالوقت باش يحاول يلقى الاوتوماتيزم كيف باش يحاول يرجع لك اللاعبيه الكادر اوتوماتيكمون الشعب ومن بعضهم اكثر باش يتخلق الاوتوماتيزم، ونوليو نشوفوا يمكن معناها ديزاكسيون تتعاود برشا بما انهم باش يتناو عليهم في التمارين. دونك كانت نوعا ما السيطره نتاع النادي الافريقي وقت اللي هو شادد كره عقيمه نوعا ما، لكن رغم السيطره نتاع النادي الافريقي شفنا السي اس اس كان اختير برشا. سولا كان ينجم يسجل هدف بعد خطا بطبيعه من الدفاع نتاع النادي الافريقي، واختار انه يمرر الكره الشوات كان نجم يحطها بطبيعه في اللونج البعيده، اختار يمكن الحل اللي يضمن فيه الكره، لكن الدفاع الافريقي كان بالمرصاد. شوات كيف يفنتي بكوسي في الاتاك وحتى بالانتيريور كره تمشي عالي، كيف الحرزي شفناه يجرب باللي يطير. وشفنا صراحه في اخر 10 دقائق قرب بطبيعه جوار النادي الافريقي كان ينجم يسجل هدف وتوفى المباراة صالح النادي الافريقي 1-0. بصراحة معناها شفنا دي طون فور كبير برشا في المباراة هذه، وبرشا تشويق وبرشا ريتم، هذاك لا زاد حل المباراة وفات لنا 0-0. دونك نحكيو توا على النجم الرياضي الساحلي ومستقبل سليمان. دونك مما لا شك فيه انه بالطبيعه النجم الساحلي متفوق درجات على المستقبل سليمان. عادي جدا انه اليوم النجم الرياضي الساحلي في ارضيه ميدان وهو باش تكون السيطره اللي هو شفنا سيطره كبيره برشا النجم الرياضي الساحلي اليوم، خاصه شفنا اليوم في الوسط حاج محمود اللاعب هذايا اللي قاعد معناها يعمل في مارج دو بروغريسيون كبيره، ملاعبي معناها من طراز كبير برشا، ملاعبي اكسبلوزيف، ملاعبي كان مش الضربات كل مره قاعد يتضرب بالجوار هذايا، معناها نشوفوه يمكن المستوى نتاعو خير حتى من هكا. دونك تنتظر فيه بالطبيعه نتصور دعوه للمنتخب التونسي اليوم مع بي. دونك في الوسط كان وسط يخدم مليح، نعرفوا النجم الرياضي الساحلي القوه نتاعو في الليزاريير نتاعو عياده صراحه، معناها من الليزاريير اللي باش يزيدوا برشا النجم الرياضي الساحلي. وشفنا معناها لي سونتراج نتاعو
حاجه قويه برشا. كيف بن وناس على اليسار رغم اللي المردود نتاعو مره الفوق مره لوطه. النجم الرياضي الساحلي مسيطر على وسط الميدان، مهيمن على المباراه، شادد هو الكره. برشا فرص اليوم النجم الرياضي الساحلي، يمكن النقطه السوداء صحيح المباراة فاتت 2-0 للنجم الرياضي الساحلي، لكن برشا فرص ضايعة، برشا اشواء غلط، يمكن زاده في التوزيعات، في الليروتري، في الجزاز تكنيك نتاع اللاعب اللي يستقبل الكرة، في معناها كيفاش يتحرك بالكرة. بالطبيعة اليوم كوليبالي على البنك، بما انه المردود نتاع كوليبالي في انحدار شوية في المباريات الأخيرة. دونك في الاتاك شفنا اليوم زردوم بالطبيعة، بوتمان على اليمين والقرماني على اليسار، اللي بالفنيات نتاعو ديما ينجم يخلق الحلول. بالطبيعة ملاعبي بيركوتور، يمكن يحاول يكبس اكثر روحه، يكون اكثر بويسون. اللاعب هذايا نقطة سوداء في النجم الرياضي الساحلي، مش قاعد تعاون حتى طرف. هو الملاعب اللي يلعب تحت 3 كون، نحكي على المساكني الديس. دونك يبدا حاضر الشيخاوي مش قاعد يقدم في مردود، حتى كيف يجي المساكني مش قاعد يعطي في مردود كبير. اليوم تجي بينالتي للنجم الرياضي الساحلي، دونك يتقدم ويحطها لبرا، معناها في لقطه تبهت بصراحه. معناها على الاقل حطها في الجول باش تحب تضمن انت البونتو. دونك شفنا الفرص تتعاود، والفرص من اليمين من اليسار، خاصه توزيعات من جهه بن عياده بالتفوق العددي واللي دي دوبلومون اللي لاعب فيهم اللاعب هذا بالسونتراجات. الملاعبيه مش قاعدين يستغلوا فيهم احسن استغلال. ويجي الهدف الاول بعد سونتراج من بن عياده، وزردوم يرمي روحه ويحط ساقه الكل. دونك والهدف الاول شفنا بعد الهدف هذايا شفنا نجم الرياضي الساحلي يكمل معناها في السيطره نتاعو، ونوعا ما كان نجم يقتل المباراة في وقت أبكر من هكا. النجم الرياضي الساحلي ما يقعدش يستنى في الدقيقة 90 في الشوط الثاني باش مزياني بعد ما دخل يسجل الهدف الثاني، وبالطبيعة مزياني يدخل في أجواء النجم الرياضي الساحلي بالهدف هذايا. هدف مهم برشا في المسيرة نتاعو، كان نجاح بالطبيعة مع النجم الرياضي الساحلي. دونك قعد برشا وقت النجم الرياضي الساحلي باش يسجل الهدف الثاني باش يضمن المباراة، زاد باش كيف كان ماركا هدف في وقت مبكر اكثر الثاني نحكي عليه، يولي يجاري المباراه، يتفادى الاصابات. نعرفوا النجم الرياضي الساحلي برشا اصابات مع غياب كشريده بن عمر، دونك مصاب اللاعب هذا اللي يعاني في الضربه القديمه نتاع ليغامون كروزي. وبالطبيعه النجم الرياضي الساحلي ينتصر 2-0، 3 نقاط خليه يرجع للمرتبه الثانيه مهمه على الاخر. دونك لازم يحاول مع يخسر نقاط النجم الرياضي الساحلي باش يكون في المرتبه الثانيه ويترشح للتشامبيونز ليج، وبالطبيعه بالتوفيق للفرق الكل. دونك هذا هو الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. كما قلت لكم ما تنساوش تعملوا جيم ابوني وتبارطاجي فيديو، علاش لا. نشوفكم فيديوهات جايه، نقول لكم بسلامه.